الأصدقاء، السلام عليكم. المهم، أنا اليوم درت هاد لابتيت فيديو لا جوست باش ماشي نصحح بعض الأشخاص اللي من النهار إلا عقلتو النهار اللي حليت ديك التلاحة وتكلمت على رديت على شي هضرة اللي كانوا الجزائريين كيقولوها قبل، باللي حنا رانا كنسقيو الفواكه والخضر ديالنا بالمياه الغير الصالحة والمياه ديال واد الحار. المهم، وقلت لهم لا وحشو ما تقولوا هاد الهضرة، راه المغرب راه عنده لو دوبل، الى بليس دو باراج، عنده بليس دو باراج كو الجيري، وعنده خزان المياه. المغرب كيخزن المياه ديالو اكثر بكثير على الجزائر. المهم، شي وحدين غاضهم الحال، جاوبوني وقال لك راه ما هذا الشيء كتقول. انا لا فيغيتي انا نقول لكم واحد القضيه، راه ملي كنتكلم راه جو نانفونت غيان، راه كنتكلم بهذاك الشيء اللي عندي مقرافي في المخ، داك الشيء اللي قريت قبل واللي سمعت قبل، ولا كو جي فيزيوني سور اون فيديو، ولا اي حاجه كتدخل المخ كتقرافا عندي بحال الا قلت عندي واحد لونسيكلوبيدي. دونك انا ملي كنتكلم معكم وكنعاود لكم على المغرب وكنعاود لكم على الجزائر، جو نانفونت غيان، ما كنقول غير لا ستريكت فيريتي. Et là, je vais vous le prouver. Je vais vous le prouver. Par contre, أنا اللي كنقول لهذوك الجزائريين اللي كيجيبغوا مو كونتردير، يضدوني في الهضرة، يجيو بالحجوج، ماشي بالهضرة. الهضرة لا، أنا عندي الحجوج نوار سور بلون. جيبوا لي الحجوج نوار سور بلون، اكري نوار سور بلون، ونقول لكم وي برافو اكسكوزي موا راني غلط. فهمتي؟ ولكن انا عارف راسي ما عمر ما نقول لكم اكسكوزي موا راني غلط، حيت انا عارف راسي هذاك الشيء اللي كنقول بصح، ما كنخترعش. فهمتي؟ فوالا. الور، النوبه اللي فاتت، واحد الجزائري داير، غادي نعلمو على طريق هذا الفيديو اللي كندير، باللي يحيد ديك الفيديو، يلغيها. ديك الفيديو اللي داير هو يحيدها، ولا غادي نعاقبو. اما جو لي با انكور في، ما جو ني با افيزي يوتيوب على لي دروا دوتور، حيت دار لا فيديو ديالي، دارها والو باينه صغيره كاينه عنده في لا فيديو ديالي، انا كاين فيها كنتكلم وكنتسمع. فهمتي؟ ولا هذاك السيد باقي يمكن ما عارفش القوانين ديال يوتيوب، ولا حتى انا شفت عنده يلاه ان ابوني، دونك سي كالكان دو نوفو. Alors je préfère l'avertir. Sinon, je vais lui fermer sa chaîne. Ok? Bon, là, on va sur autre chose. كيف قلت لكم قبل، باللي المغرب عنده السدود اكثر من الجزائر، وما كذبتش. حيتاش في ايامات اللي المغرب كان كيبني السدود بكري. المغرب اشنو كان كيدير المغرب؟ سياسة المغرب وهو تعطينا الفلاحة، والفلاحة خصك ليها السدود، خصك ليها المياه. وحنا من بكري من الخمسينات وحنا المغرب بدا كيبني السدود، كيبني السدود. كنا كنتسلفو، كان الفلوسنا، كنا خدمنا مع الرواسة، خدمنا مع امريكان، خدمنا مع نقالزا، خدمنا مع فرنسا، جميع الدول خدمنا معها بوغ لا كونستركسيون دي باراج. وفي ذاك الوقت الجزائر تلاحت في ميدان لا ميتالورجي الى سيديولوجي، كانوا كيبنيو لوزينات ديال الحديد، هملوا الفلاحه، وهملوا بناء السدود، هبلوا حتى ان واحد الوقت في الجزائر، ماشي هاد الشيء ما قالوهش ليا، عشتو انا في الجزائر، لما ما كاينش عشتو. انا واحد النهار مشيت دوز ان اوتيل 5 ايطوال، والله ما نكذب عليكم، اوروزمون يلا كملت الشامبوان ديال راسي تحت الدوش، يلا كملت والما يتقطع عليا. المهم انا كملت بالمسيح،
فهمتي، باش حيد ديك شويه د الرغوه اللي بقات ليا في راسي بالمسيح بالسربيطه. وملي قلت عيطنا لداك المات دوطيل داكشي، قلت ليه اش داكشي؟ قال لي خويا هادشي اللي كاين، راه هادشي مولفين به حنايا. قلت ليه كومون سا مولفين به؟ قلت ليه مي بوركوا فوز انستالي با دي ريزيرفوار سور لا تيغ السطح ديال لوتيل، كوم سا او موان يا دلو كي ميم واخا يتقطع. وقال لي يا ولدي يا ولدي مع من غدوي، مع من راك تشوف انت هاد انت اي سي فغي. جو vous assure ان اوتيل 5 ايطوال ما كيسواش ان اوتيل 3 ايطوال دو ماروك. قال لي ها انت شوف الحاله اللي حنا فيها وداك الشيء، اش مع من غدوي مع شكون توا. حيت بوكوا جو في دير بوكوا il n'y a pas de citerne d'eau secours, parce que l'hôtel appartient à l'État tout simplement. حيت هادوك الناس اللي كاينين تما لا من المدير لا من الخدام كلشي غا خدام كيشد الشهريه. الوغ ils s'en foutent complètement que l'hôtel fonctionne bien ou qu'il ne fonctionne pas, qu'il y ait de l'eau qu'il n'y ait pas de l'eau, ils s'en foutent. فهمتي، ها اللي خلى الجزائر لور. فهمتي، انا كنعقل كيعاود لي السيد تراكتور juste pour une crevaison, un tracteur pour labourer la terre, pour une crevaison. Enfin, une crevaison, oui, une crevaison, là, un pneu déchiré, il faut attendre que le pneu باش يلحق. Il faut combien de mois باش يلحقك؟ parce que les décisions طلع من لا هيرارشي باش يلحق عادي يصيفطوا لك داكشي على شحال من شهر. pendant ce temps là هذاك التراكتور راه هو جالس في الشمس، جالس في الشتاء كيتصدى، بعد النوبات كاع كيتنسى تما كيبقى. علاش؟ على قبل بياسا دو ريان ديتو انشا تراكتور مشى بحالو. المهم حنا دابا الموضوع ديالنا ماشي هو هذا. اللي قلت لكم هو الوقت اللي حنا كنا كنديروا البراجات، والحمد لله ولا عندنا ليغيغاسيون. فهمتي، les canaux d'irrigation d'une région à une autre, ولا عندنا السقا ولات الفلاحة، et puis on est devenu exportateur de fruits et légumes. فهمتي، l'Algérie ce n'était pas le cas. Alors à ce monsieur-là et à ces messieurs-là qui disent que l'Algérie a plus de barrages que le Maroc, alors voilà, on va passer à autre chose pour vous prouver le contraire. Alors, انا بديت لكم بهاد الارتيكل ديال Algérie Focus. Donc c'est une copie d'écran. هانتوما كتشوفوا اللي مكتوب، وهو هاد الارتيكل كيقول بلي l'Algérie comptera 140 barrages en 2030. من هنا ل 12 عام. En 2030, nous sommes en 2018. En 2030 الجزائر غادي يكون عندها 140 باراج. متفقين؟ 140 en 2030. حاليا يلا عندهم 100. سمعتوا؟ حنا زايدين. Le secteur hydrique en Algérie compte 94 barrages. 94 أنا قلت لكم 100. فهمتي؟ 94 barrages كاينة en Algérie. حتى ل 2030 عادي غادي تكون عندها 140 باراج. حاليا عندهم تقريبا 100 باراج. هانتو مكتوبة في ويكيبيديا، ماشي أنا اللي كنقولها. répartis sur le territoire national qui relève du ministère des Ressources en eau et de l'Environnement. Ces barrages sont des retenues d'eau qui dépendent de 48 directions des wilayas. المهم on va passer à autre chose. ودروك on passe نمشيو لي باراج دو ماروك. قلت لكم في الجزائر
كاينه حاليا 94 براج، حنا ديزون كاع 100، وفي 2030 غادي تكون عندها 140 براج. الور هانتوما قراو دابا معايا لي غرون باراج دو ماروك. لي غرون باراج اون فونكسيونمون غا لي غرون، كندويوش على لي بوتي، كندوي على لي غرون، ما كندويش على لي مويان. En fonctionnement sont en 2011 selon le gouvernement au nombre de 148. En 2011 هادي 7 سنين. وعرفتي راه حنا شحال بدينا من براج في هاد 7 سنين، راه بدينا براجات، فهمتي. الوغ ها نتوما 2030 عاد غتكون عندكم 140. حنا عندنا حالي ماشي حاليا، كانت عندنا اون 2011 148 براج. دابا هذاك الوليد اللي مشى دار الفيديو كيقول لك لا رانا كذبت ها انت. انا ماشي انا اللي كنكتب هادشي انا كتب هادي دا ويكيبيديا .org، راه ماشي انا، فهمتي. راه جانفونت غيان. سي بور سا كو جي دي لا ديرنيير فوا que le Maroc a plus de barrages, bien plus. حنا en 2011 عندنا 148، نتوما حتى ل 2030 غتكون عندكم 140، فهمتي. فاسيلمون الا جينا نحسبو دوبوي ليبوك من 2011 لدروك ومن هنا ل 2030 غيكون عندنا الدوبل ديالكم. اوكي. اوف. ودابا غنتكلموا على الستوك ديال الماء، الخزين ديال الماء، شكون اللي عنده كتر. وحيت راه قلت لكم راه عندنا البراج كتر منكم، عندنا الماء كتر منكم. علاش حنا غنسقيو الخضار ديالنا بالماء ديال غير صالح ديال الواد الحار؟ هانتوما شوفوا قراو معايا مزيان. هذا سي عرفتوا شكون هاد لاباج ديالاش؟ هادي ديال لا بي اس، الجيري بريس سيرفيس. قراو غالا لي دو بروميير لين معايا. Le ministre des Ressources en eau, Hossein Nessib, a affirmé jeudi à Alger que le taux de remplissage des barrages a atteint 66%, soit 4,5 milliards de mètres cubes. سمعتيو اخوت؟ 4 المليار ونص ديال الماء عندكم، 4 المليار ونص متر مكعب ديال الماء اللي كاينه في الجزائر كلها، اللي هذيك البلاد كتساوي 4 النوبات لا سورفاس دو ماروك، فهمتي. نتوما عندكم 4 المليار ونص ديال الماء، ديال 4 المليار ونص متر مكعب ديال الماء. ودابا غادي نشوفوا المغرب شحال عنده. Les retenues des principaux barrages nationaux ont atteint à ce jour plus de 10 milliards 300 متر كوب. انتم عندكم 4 ونص، حنا عندنا 10.3، والبلاد ديالنا elle fait 4 fois la superficie، 4 fois moins la superficie ديالكم نتوما. 4 ماروك كيدخلوا في الجزائر، ولكن المغرب عنده 10.3 ديال الماء ديال متر مكعب، المليار ديال المتر مكعب، soit un taux de remplissage de 68,3% selon le secrétaire d'État. هاد الاخبار اللي هاد لي زانفورماسيون اللي عاطيهم لكم ديال هاد الشهر ديال لو موا دافريل. نتوما هاد لانفورماسيون ديال لا اف بي سي لو موا دافريل، وهادو ديال الموا دافريل. سيروا نتوما ما تقطوش بيا اللي كنقول لكم انا، وسيروا قرا انترنت، ديروا لي ريزيرف دو او ماروك اي لي ريزيرف دو اون الجيري، وغادي يعطيكم ديروا ريشيرش في الموا دافريل، وغادي يعطيكم لي ريزولطا. هادشي اللي كاين لنا عندي هو اللي غتلقاو. وسيدي يديروا لو نوم دو باراج عاوتاني في الجيري ولا لو نوم دو باراج او ماروك، وغادي هادشي اللي وريت لكم هو اللي كاين. راه جو نانفونت غيان دي تو، فهمتيو. وهذاك الوليد اللي نظر واحد الفيديو وشدني ودارني فيها، نقول يا ولدي حيد ديك الفيديو
ولا غنكويك، فهمتي؟ وبعد النوبات آه آه معناها سي بون دافوار ليسبري ناسيوناليست، ولكن ما خصش اللي بغيت نقول لك اولدي، وهو ما خصش داك الروح الوطنيه تغلب على مخك، على عقلك، على التفكير ديالك. il faut pas que l'esprit nationaliste ينيب زعما كرازي، يمحي العقل ديالك اللي باش كتفكر، باش تولي تفكر غير بالوطنيه ديالك. لا، وفكر بعقلك وكون ديما وطني داكور، ولكن ديما خصك تفكر بعقلك. عقلك ما خصوش يغلب عليه حتى شي حاجه تغلب عليه، فهمتي؟ الاصدقاء، bon, je crois que ça suffit pour aujourd'hui. Là, juste pour, c'était juste pour mettre les points sur les i. Que ce que je dis, je ne l'invente pas. Voilà, tout simplement.